السلام عليكم، اش اخباركم؟ مزيان، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم التقليه اللي صوبتها في الدار. المهم كما كتشوفوا انا بديت كندير العطريه. المهم عندي تما التقليه، عندي الكرشه قطعتها وغسلتها مزيان بالمطايب وقشرتها وقطعتها طريفات، ملحة، كمون، سكينجبير، الخرقوم، تحميره، هذه هي العطريه، وشوية ديال الزيت. كنزيد شوية ديال الثومه، قزبر والمعدن، ثومه محكوكه، قزبر ومعدنوس مقطعين. عندي هنا بصله محكوكه وعندي بصله مقطعه رقيقه، وكنزيد الحمص اللي فازك ليلة كاملة ومقشر، واحد الضامه ديال البقري، وواحد جوج معالق كبار ديال الحكمة طيشه. كنخلط كلشي. من بعد كنزيد الماء وكنسد عليها طيب. بعد ما طابت التقليه ديالنا كتجي كيف ما كتشوفوا طايبه، وداك الحمص طايب وكتجي ثقيلة وخاطره. بصحة والراحة.